الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم وليد على قناة بروف تي في. اليوم سأشرح بإذن الله طريقة تثبيت الفيرتوال بوكس على نظام الماك. لدي أنا نسخة الموهافي 10.14.6. الفيرتوال بوكس يقبل التثبيت على أي نسخة من نسخ الماك الكابيتان 10.12 وما فوقها. إذن نبدأ في الشرح إن شاء الله. ندخل إلى أي متصفح، نكتب في محرك البحث Virtualbox فقط ونضغط على أول موقع Virtualbox. هنا نضغط Download Virtualbox 6.1 آخر إصدار. نضغط هنا OS X Host. تستطيع تحميل نسخ. يقول لك if you are looking for the latest Virtualbox 6.0 تستطيع تحميلها من هنا، أي لمن يملك جهاز ضعيف. نضغط هنا OX Hosts فقط لتحميلها، وهنا كما ترون يقوم بالتحميل. نضغط كانسل. أنا أقوم بتحميلها سابقا. نذهب إلى ملف الداونلود. هنا تجده هنا فقط كما ترون هنا Virtualbox 6.1.2.28.dmg. نضغط عليها مرتين. هنا يقول لك Opening Virtualbox 6.1. هنا كما ترون يقول لك Double click on this icon. نقوم بالضغط هنا مرتين. ننتظر قليلا. يقوم بفحص فقط الباكج Verifying Virtualbox PKG. اوكي. الانستالر هنا لقد ظهر الانستالر. يقول لك Install Oracle VM Virtualbox. نقوم بضغط على Continue فقط، ثم Continue من هنا، ثم نضغط Install فقط. إذا أردت تغيير مسار التثبيت تضغط هنا Change Install Location. نضغط Install فقط ثم يتم التثبيت. نعود إلى الملف السابق. هنا يقول لك Run the Virtualbox application from the Applications folder. تضغط على Applications هنا، ثم تجد في ملف التطبيقات تجد هنا كما ترون ابحث فقط. هنا تجد Virtualbox، أو تستطيع فقط الذهاب إلى اللانش باد من هنا، ثم تذهب إلى هنا تجد Virtualbox هكذا. ها هي هنا Virtualbox مثبتة بنجاح بكل ما لديها. هنا تستطيع إضافة أي نسخة، أي ويندوز أو لينكس. كما ترون هنا تختار لينكس أو مايكروسوفت ويندوز أو أي نسخة أخرى، وهنا تختار النظام. إذن هذا هو شرحنا اليوم. إن شاء الله في القادم، إن شاء الله الأيام القادمة سأشرح لكم طريقة تسطيب الويندوز 10 كنظام وهمي على نظام الماك، وسأشرح لكم تثبيت أيضا اللينكس نسخة الأوبونتو. إذن هذا هو شرحنا اليوم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة. دمتم في رعاية الله وحفظه.